الموضوع ويستناين خفان السيور دي تمديثا هو الموضوع عن هولوكوست. من تعناه هولوكوست بعدنا يخسديني سما ديج المصطلح يوناني يخسديني أتشمض الهولوكوست تريفيين التصين يودان تبارك الله قسنا المنايا يتوسن سجن فترة زمنية محددة خاصة قسان الحرب العالمية الثانية. هو إنهم يقان النازيين إجانا قرانسن هتلر تغاغاس يجن العقدة يجن الكره بنادم مرادو ذاي من يقا تغات السنم إلا وذاين تغات جانا الطاس دي أوروبا يوض هتلر ذي غليمان ذو الطاس نتمورا تغا يستعماري ثنت زي سنت بولونيا ذو الطاس نتمورا النغنية يوضا دي سمون مرة وذاين باش هذا سنيك نسمى إبادة جماعية ممنهجة. مهم خميني نساور خل الإبادة يا شمضنتن دان نغينتن سرقاز ندانتن دكفارانون نغينتن التعذيبات. المهم وهذه وش الإحصائيات رسمية لكن اتصل الإحصائيات قان باللي مثل ما يقارب 3 مليون 6 مليون النوذان وذاين إقنغا يعني ونومي قان النازية إتو غيتوارن يخفنسن أحسن زقوذان مرة وزقموشان سما المعسكرات النازية مانيتو غنقن وذاين يمكن توارى ذيني نخدم شنوفا يكثومات سما ذا عاون غا الموضوع ذيني 4 المعسكرات الرئيسية ماني مثل عشرات وربما المئات الآلاف مذين ذي المعسكرات. مثلا ذينيج المعسكر قناص بودابست أقدي هنغاريا ذنيتا موثن دايس نغين دايس قطاع زي 120 ألف مذين خاصة سما ديج الظرف وجيز فقط دي 3 شهور نغين دايس 120 ألف زي 10,944 أرشهم واحد 1945. أنا عدو غا إجن المعسكر نغني ورنت موثن دايس التصم مذين معسكر ليمبرغ قدي أوكراينا ونتا كذلك موثن دايس قطاع زي 115,000 مذين. كذلك ذينيج المعسكر نغني قناص أوفشفيتس ذيني كذلك ميدانيك ينا مرة معسكرات يوقع ذيس تسمى مآسي إنسانية إبادة يحنجاني مزيانان تيمغارين يوصوران ينعضوبن وكتا زمانية ونموثن سما من السوار الإبادية وجبودو ذين وهاي قموثن موثن حتى نشيني انو من قا سما خيطانوس نيخ الغجر استعراف ورادينا زقودان إيموثن نيخ إينغا سما المجرمة و أوميقان هتلر. إذا دانيتا باش نوضح جموار نشين ندين أي عمل لا إنساني مهما كان ونثيقين مراد مسرم إن غيوذان بدون وجه حق لابد سنق الإدانة. مرادو ذاين نقن حد براء الحق كذلك لابد سنق الإدانة. مراد مسيحي ينقشن الشعب النغني لابد ذا سنق الإدانة. ما مش نقال الإدانة مثلا إيوذان يتمتى نهارا ذير هند نقنطن الهندوس أقلية مسلمة ذير هند تمارس خاصن سما يجن إبادة يجن حقرة نيخ كذلك من يوقع عندي الشينوا نيخ سما إمسر من الشينوا كذلك نتضمن إيجيوذان مرة ممشقاق دائما لا يهم العرق النش لا يهم الجنس النش لا يهم الدين النش نشغاري ويوم يخسى ديري تغيميد بنادم غاك الحق دي ثوذات غاك الحق تعبد دار ربي تقصد غاك الحق سما غتيريد ما مش تقصد شك أتيريد ونقالي المرة الألف نتقل الإدانة الشديدة إمارة بنادم ينقن الآخر على أساس الدين نيخ العرق نيخ اللغة نيخ كولور بنادم. إذن أواني ومن السور سما الهولوكوست ومن تعرضن وذاين ومن تقيج الإدانة شديدة اجتنخ أنربط الهولوكوست يتعرضن
نخومي تعرضن نخو يمسان يثمثن خوذين خفوس النازية ذنيتا قلمان اجتان خيثما غيريفيين تريفيين أنربط فيرو أنعقب غيجن هولوكوست اكتا زي الهولوكوست هتلر اكتا زي الهولوكوستات العالم ثنيوم يقال الهولوكوست العلوية او لابد أن نطرح إجو سقسي واش ناوض نشين كإيريفيين أن حاكم يني يمسن الكرامة يني يمسن الجسد نعرف ذيني دايسني ديال الإبادات الجماعية لمدة 100 سنة واش ناوض كإيريفيين أن حاكم ينوم يقاني علويا تماما ممشوض لغذيين أذ حاكما أليمان وإلى حدود اللحظة عاد كظالمان يتختص تعويضات تقدر بالملايير أذن اعتذار رسمي ومع ذلك أذين أقاين تابعا مرة وين ينغين وينتند مرة حاكمنتن واش ذانيتا السؤال مرمي غناوض نشين كإيريفيا أن تعامل بالمثل إجينا وميقاني علويا عندناوي المحاكمات عندناوي خاص نحكم بتهم إبادة جماعية ارتكبا في حق بنادم نخل الإنسان عارفين عموما والمدة نمية إسقوسة او سما كيج نطرف النغني أن أذين ذي وقت إذي حاكما النازيين ونتذر حق نسن ذي وقت إذي وظن أذ حاكما يني ثنين غين انتفوا ذاين ثم في الطرف النقيض عاد غاسنيش العلاقة الضم قرانت إجينوم يقان الهولوكوست العلويين يتعتبرخنش لا يقلون وحشية وإجراما الهولوكوست النازية ذاني تنطرح السؤال الشعب اليهودي وحتى بالبلد الإسرائيل نقارس أنه ذي وقت إذا شي تقصر حار ذي وقت إذا تحس ذيك الحقرة ذي وقت إذا تفكا ذي الزومي ذا شقين النازيين قوران الشينيريفيين نفس الشعور نفس تشيث نفس الحقرة نفس مطون تشاثن إلى حدود اللحظة المجرمين ومقان إعلويين وذي وقت إذا تقيد القطيعة وتعتبر وني غيتعاملن النازية المجرمين لكن في المقابل وذاين إسرائيل غاس علاقة طم قرانت النظام سمى النظام اش غنيني النظام هو المجرم النظام هو ذي تجيبو رحمة النظام هو الهولوكوستي وميقان إعلويين ذاني تنطرح السؤال للمرة الألف خوذيين في إسرائيل كيف تقبلون أذيرين ينادم دوكارنوم نيثني ترتكب نجيج الشعب أعزل تماما من دوم ارتكبن النازيين ذمانين ذا ارتكبن فقط رفاق هو أنه كنيو يعفوهم صدار بيو ومانيني تغاثقيج المرحلة محددة 4 سنين 6 سنين 7 سنين ونشين رخو 100 سنة عاد كنتعانى الهولوكوست العلوية النازية العلوية الفاشيستية العلوية وفي المقابل انتفو ذاين غاسني جن علاقة طم قرانت وانت حتى انه من بين المستشارين المجرم تغثغى الحسن القلاوي الخوخ محمد علوي انتفو انه ميقان اندري ازولاي اقد المستشار انت فيه تسمى زقوذان تعاونن تخططني محمد علوي ثاني تادج الادانه سيسم الشعب نعرف نتقل الإدانة ما مش نقال الإدانة الجرائم سما النازية في حق إوذان عزال نتقل الإدانة كذلك مرة الأنظمة العالمية يتعامل نقل المجرمين يناء مقان إعلويا ما مش نخلي المرة الألف نتعتبر رقابو أكبر خطرا لكن بنفس الدرجة من هتلر الماسولين يعني دمار الدكتاتوريات الفاشية إكين ذي العالم إذن وكتازي منايا يريفيين تريفيين حتى إعلويين ارتكبن جرائم كونترا إيوذين من عنانت الجرائم يرتكبن ينومي قاني علويين في حق اليهود مغربيين نخل اليهود إيريفيين لكن نيونج
يجيج الكتاب قناس وذاين المغرب 2000 سكوسا نمزرو يتوسنا استعرفت يهود المغرب 2000 سنة من التاريخ والثقافة ثلاث إجنتو ذاشت هولنداشت قناس هايدي فاردونك أو الكتاب موجود زما ما تغاوز ما تتسوام زي انترنت قاذا يس الكاتبة يجيج المقطع أنه تغادين محادثات بين جهاز المخابرات الإسرائيل ذي جمعية إسرائيلية أمريكية وذي الطرف الثالث وأنه يقان السفاح الحسن الثاني يعني المحادثة نيخ المفاوضة تغاثن تتفقن يعني قر حسن السفاح هذا سنيسك إيوذان وذاين يتغيجان ديال الريف ديالني يتغيجان ذي المغرب و يتخاسن ممشي يقع الكتابة جا 25 دولار ب 250 دولار بنادم ثاني تنش تعتبر الاتجار ذي البشر تعتبر جريمة بكل المواثيق الدولية و زي قال كتابة أنه 1961 إلى غاية 1964 أفغن اقطع زي 100,000 مذاين زي الريف ذي المغرب منايا بطبيعة الحال مرة يتخسن 8 السفاح المجرم والنوم يقان حسن القلاوي نيخ السفاح الحسن العلوي ذانيتا يخصني نيجو موار نغني أنه أذين عيشن في سلام جيج الاحترام جيجو قاضم قران الطاس ذي ثمواث مزيغن نورد أفريك نيخ ذي ثمواث نعرف بوجه الخصوص ونهار ذي الريف أقذيني مربضن من أصول يهودية أقذيني حتى رضشوا ذي الريف برماندني ذا لأنه نخصبو هذه سنوار نخس قنشان التأويل لكن تغيماني وذنا ذي ريفيا يكشاسن سما التسامح نعرف تمازيغ يكشاسن الحق نسن الدان يكشاسن الحق نسن الزاتشن العبدن النبي نسن القرآن سما التوراة ذمين توارني ثني غاني الصفاق يحتار مثلا الشعب الأمازيغي ذي الوقت توغا وذاين ماني ما ذي العالم تعرض للاضطهاد الحقرة التهميش انتف أنه ذي ثمواذي مزيغا تغاثن معززين مكرمين وغسني عدي حد ونظرم حد ونكثي حد لكن وكيسني تعامل نص العنصرية هما ينو ميقان عربا والزيسن ونتاء ميقان السفاح الحسن الثاني لكن للغرابة في الأمر أنه نهارا ومغذور وذين سما القوة نسن سجهد نسن من قندام الزوارو روحنا نتعامل نيجي توغاني نقن عارين تسوعروا الأمة الأمازيغية العظيمة يجان دي شمال إفريقيا والزيسن الأمة الريفية العظيمة عارين نسوعروا بالعكس نهار انتف باللي بين اكبر اللوبيات يدفع عن سماخ المجرم سما المجرمين علويين مع الاسف انتف اللوبي اليهودي جاند امريكان ويناس ما من اكبر الاغلاط الخطيره يتجن انه تعاملا يجي النظام عنصري يجي النظام فاشيستي يجي النظام ينقذان بدون وجه حق يعني في الوقت ما مشني غاجينا اذ انتفوا ذاين رفضان سما الفاشية نيخ النازية ماشا فارض نتخانق نشين النازية الفاشيستية الهولوكوستية ينا أميقان أعربا نيخ ينا أميقان إعلويين إذن نود غم قارو الموضوع السيتم أذيري يعجبهم الحال